صباح الخير اخوان الدراري. شوف، راه ما كاينش حرفه ديال الشيفور في ايطاليا، في اوروبا كاملة راه ما كاينش حرفه ديال الشيفور. راه كاين بزاف د الحرافي اخرين الدراري. كلشي كيسول ندير البيرميات عاد نطلع. ماشي ضروري دير بيرميات، ولكن راه ماشي ضروري تخدم شيفور، حيت كاينين بزاف ديال الحرافي اللي احسن من شيفور وفيهم الدخل ديالهم الشهري اكثر من شيفور. مثلا كاين soudeur، كاين بناي، كاين الناس اللي كيديروا الالومنيوم، نجار. هادو كاع حرافي واعرين وخدامين وخدمتهم ديما مطلوبه، موجودة موجوده. المهم اي صنعه عندك في ايدك غتجيبها لهنايا غتخدم بها زوينه. راه ما كاينش حرفه ديال الشيفور. حرفه ديال الشيفور هي زوينة ايه، ولكن راه ماشي كلشي غيدير permis باش يطلع هنا يخدم شيفور، فهمتي؟ وكاينين كاينين شي حرافي اللي ذكرت ما فيهمش التمارين اللي كاينه في شيفور. ما تندويش على شيفور ديال رموك. شيفور ديال رموك راه تيسوق 8 السوايع ديالو ولا ديال الكاميو. اما اللي كتخدم شيفور ديال fourgon ديال estafette راه تتاكل دق شويه، راه فيها تماره.